Merci parce que اليوم اللي نتفاهم معاك في حاجه. علاش ديما انا اللي نشري لك les cadeaux؟ علاش ماشي انت اللي تشري les cadeaux؟ وعلى بالك بلي maman est malade, tu le sais. زي cadeau. واش تشري لي؟ راح تشوفي، احكي لي واش تشري لي. انا نشري لك قش. قش بزاف، اه زيدي. Serre-tête. Serre-tête، زيدي زيدي زيدي، هادو بيكفونيش، زيدي. كتجيب لك la couche. تشري la couche. قال لك ايفا ماما ما تمشطلكش شعرك، صح؟ انا ما نمشطلكش. تمشط لك. وري سكنسنا قردون، وري وري قردون، وري وري والقردون اسميس، وين اسميس؟ قردون. ها هيا. قردون. وش راهم يشكلوا علينا؟ بنتي شابه، مش ماشطه ولا ماشي ماشطه ولا oui oui اي اي اي. Comment vous expliquer que هذا خال هذيك، انت خال هذيك. هذه سلطة مديرة تخدم في الصونة تاعك تاني باش تشري لي. انت وايفا حندخلكم تدخلوا تخدموا في صونة تاعك. Il a rien compris. الا كان داك النهار وريت لكم هاد les bottes، شوفوا شحال شابين، بصح ما قلت لكمش عند من هادوما وهادو هادوك طوال امليك. شوفوا شحال شابين عند بوتيك كنزيزو، عندهم pas mal de choix. Voilà وهادو.